السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنتكلموا على موديول اللي مهم ديال S5، لا GRH Gestion des ressources humaines. قبل ما نبدا في الفيديو ان شاء الله كنتمنى تابوناو معايا في القناه ديالي. طلبه ديال لافاك FSGEST، كنتمنى انهم يتابوناو في القناه، حيت غادي نبدا ان شاء الله الموديولات ديال S5 و S3 و S1. دونك هادشي غادي يبغي واحد التركيز واحد الاهتمام. كنحاول نعطي من وقتي بزاف في الموديولات ونخدم مع الطلبه. تابوناو في القناه طاقات ايجابيه، وكومونطيو الا ما فهمتوش شي سؤال شي حاجه ما فهمتوهاش. صراحه هذا الموديول هذا خصكم تجيبوا فيه موسيون. يعني S5 نورمالمون سهله باش تجيب فيها النقاط اللي مزيانين وتحصل عليهم. انا ما غنبخلش عليكم داكشي اللي كنعرف، وكنتمنى انه يعجبكم الشرح ديالي. غنبداو على بركه الله. La gestion des ressources humaines, GRH, anciennement la gestion du personnel, et l'ensemble des pratiques mises en œuvre pour administrer, mobiliser et développer les ressources humaines impliquent dans l'activité d'une organisation avec une grande efficacité et efficience. La gestion des ressources humaines اشنو كتعني anciennement، يعني قديما كانت لا جيستيون ديال البيرسونيل، يعني ديال الخدامه اللي كانوا كيخدموا في شركات الكبار. يعني كانوا شحال هادي قديما كانوا كيخدموا لي مان دوفر المعامل. مع المده بدات كتطور اليد العامله، وبقات كتطور حتى دوك المعامل وشركات. يعني الا قريتو التاريخ ديال اوروبا، دونك يعني كان واحد الاداره، كانت واحد التطوير ولا التطور ديال الموارد البشريه، ومن ثم رجع تنظيم وعطى واحد الافيكاسيتي، عطى واحد المردوديه، واحد الفعاليه في هذيك لورغانيزاسيون ديال جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك هنا نتمنى انكم فهمتوا هذا الشرح. La gestion des ressources humaines est une discipline implique qui repose sur un certain nombre d'instruments en vue d'accompagner et de soutenir le processus de management et de gestion des personnes dans l'entreprise. Ce processus reconnu de chaque individu à l'objectif global. Ok, CE. Donc ces deux fonctions sont بالنسبه للجي ار اش عندها يعني هي عندها واحد لا 5 ولا لا 6 ديال لي فونكسيون اللي كاينين، هما كيتقالوا ليهم دونك بالنسبه لا جيستيون دي ريسورس هيومان، يعني شنو كتقول بان يعني ملي كتكون هناك المانجمنت يعني ديال هاد البروسيسو ديال لا جيستيون، كيفاش انك تكون كدير واحد التدبير، واحد التسيير ديال واحد لونتربريز بمراحل بهاد لي فونكسيون هادو. لا planification, établir les buts et les normes d'activité de l'entreprise et prévoir certains événements futurs. Donc اول حاجه التخطيط، لا بلانيفيكاسيون هي التخطيط. دونك اي شيء ضروري اننا نخططوا له، يعني يكون واحد الهدف، ويكون واحد الارشادات، واحد الضوابط اللي خصنا نديروها في هاد الشركه هذه مستقبلا. La gestion du personne. La gestion du personne, sélectionner les employés, établir des critères de performance et les évoluer, fixer les rémunérations. يعني هاد لا جيستيون دي بيرسونيل تدبير العمال،
لي بيرسون اللي كيكونوا خدامين في شركه او في معمل او يعني في واحد البلاصه اللي هي اداره عندها ressources humaines، بحال اللي كتلقاو في رونو، اللي كتلقاو في آه، لير، وواحده اخرى ما عرفتش ما بقيتش عاقله عليها، حتى هي كتدير ressources humaines. دونك يعني ضروري ان كيكون واحد الضوابط كتكون بالنسبه لهاد العامله، كيفاش كيتم الخلاص ديالهم، وكيفاش كيكون واحد النظام بيناتهم، وكيفاش كيكون الترتيب ديالهم. يعني هادشي ضروري ومهم في كل شركه. لا ديريكسيون atteindre les résultats grâce à l'action collective des équipes. لا ديريكسيون يعني الاداره ضروري انها تكون يعني من خلالها كيتم التحصيل على نقولوا نتائج ديال الافعال اللي كيكون بداك ليكيب اللي كيكون هو داير ان ايكيب. دونك كل اداره عندها ايكيب خاص ديالها كتخدم معاه. le contrôle comparer les performances réelles avec objectif. دونك لو كونترول ضروري انه يكون كونترول. الكونترول يعني كندير واحد بحال اختبار كنختبروا به داك الشركه اشنو كدير. ضروري انها دير واحد الكونترول، يعني انا ما عرفتش الكلمه بالعربيه، مي راه معروف انها كدير واحد الكونترول باش كتاناليزي لي شوز ولي زوبجيكتيف ديالها، واش حققت لي زوبجيكتيف ديالها، واش ما حققتش لي زوبجيكتيف ديالها، اي etc. pourquoi la GRH la GRH عندها plusieurs raisons juridiques. Au fur et à mesure qu'il y a une évolution du droit du travail, qu'il y a une évolution de GRH. Raison juridique هي يعني بالنسبة الهدف ديال اللي هو جوريديكمون يعني قانوني. اش ضروري انها خصها تكون باش كتيفولوي لي دروا دو طرافاي، يعني ضروري كيكونوا واحد الضوابط قانونيه، ارشادات قانونيه وحقوق واجبات خصهم يكونوا في ديك لا جي اش، باش يعني كتكون انها كتطبق داك القانون وكتلتزم به. Raison psychologique dans le but de satisfaire les besoins d'accomplissement des personnels. Comment motiver les personnels? Le faire impliquer. Donc يعني كيف ما كتشوفوا psychologiquement هي نفسيا، او ما عرفتش الكلمه باش نشرحها بالعربيه. psychology يعني بحال نقولوا بالنسبه تطوير الذات، بحال هكذا نقولوا لي بيرسونيل العمال، يعني كيفاش انهم كيتموتيفاو دوك العمال باش كيقدروا يعطيو واحد الثمار، واحد التطوير، واحد العمل اللي هو فعال، جد فعال وجد يعني مثمر لديك الشركه باش كيخدموا، يعني باش كتحقق واحد لوبجيكتيف بوغ اتاندر ان اوبجيكتيف. يعني هاد الضوابط ضروري خصها تكون في لا جي اش. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الموضوع اللي انا هضرت عليه.